درسنا لليوم أيها الأصدقاء أيضا هو تنسيق شلطي. لدينا جدول يحتوي على أسماء، وجدول آخر نحن سوف نسجل فيه أسماء. عندما يتم تسجيل اسم موجود في الجدول الأول، الخلفية تتلون بلون أحمر. أما عندما يتم تسجيل حرف أو اسم غير موجود في الجدول الأول، فإذا الخلية لا تتلون. نلاحظ أن الخلية تتلون عندما يكون الاسم موجود في الخلية في الجدول الأول. الدالة ليست موجودة هنا مباشرة، لكن موجودة في التنسيق الشرطي. لنلاحظ أن التنسيق الشرطي يحتوي على صيغة، وهذه الصيغة تقول count أي العدد، فإن إذا توافق العدد وأصبح واحد تتلون الخلية، وتبحث هنا match داخلها تقول أن C2 ل C3 من C2 إلى C3 حسب البرمجة الموجودة، إذا كانت تتوافق مع من A2 ل A6 فإذا الآن نحصل على ما نحن نطلبه. نلاحظ النتيجة أصبحت فعالة، لأننا عندما نضغط هنا حرف غير موجود لا تتوافق ولا تتلون الخلية. عندما نضع اسم موجود تتلون الخلية. فإذا في هذه الحالة البرمجة التي يجب أن تسجل من C2 إلى C3، لأننا موجودين في هذا المجال. البرمجة تعدل وتسجل إلى C3، فنحصل على النتيجة التي نطلبها. نرجو أن تكون البرمجة مفيدة لكم وأعطت نتيجة مفيدة لفهمكم وخبرتكم للفيجوال بيزك والتنسيق الشرطي، لأنه من الأمور المهمة جدا. شكرا لمتابعتكم، نلتقي غدا إن شاء الله.